بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوعنا اليوم عن صفة اللين والغلظة. الإنسان اللين مع العباد، الإنسان اللين مع صغاره، الأستاذ اللين مع تلامذته، والإنسان الغليظ اللي يتعامل بغلظة، يتعامل بعنف، يتعامل بشكل يعني مثلا ما حد ينجم يتعامل معاه أو ما ينجم يرضى السلوكيات والمعاملات اللي قاعد يتعامل بها الناس هذوما. باش نفهموا احنا شنو هو اللين والفرق ما بين اللين والغلظة. باش نسألوا الناس احنا اش ترى انت في المجتمع متاعنا، هل اكثر العباد توقع تتعامل بلين، تتعامل بلين مع الصغار، مع الشباب، مع الناس الكل، مع الجيران اللي النبي وصانا بالجار، مع الوالدين، مع التلامذة، او قاعدين يتعاملوا بغلظة؟ الجار يتعامل مع جاره بغلظة، او المعلم يتعلم مع تلميذه بغلظة، او الاب والام، خاصة نحب نركزوا على الاب والام لما يتعاملوا مع ابنائهم بغلظة. هل النبي كان يتعامل بغلظة او بلين؟ هل ربي سبحانه وتعالى امرنا بقيمة الغلظة او بقيمة اللين؟ وشنو تأثيرها النفسي علينا وعلى أفكارنا وبطبيعة الحال على مجتمعنا وعلى واقعنا؟ هذا مش نسألوه للناس، نشوفوا رأيهم ثم نعود إن شاء الله. السلام عليكم. السلام. موضوعنا اليوم على التعامل بغلظة مع الناس. الوالدين يتعاملوا مع صغارهم بغلظة، أو المعلمين خاصة مع التلامذة. أنت ترى في الصفة هذه تجم بالفعل تصلح العباد وإلا تفسد أكثر من اللي تصلح؟ تفسد، ما نوافقش على حاجة كيما هكاك. ماذا بيه واحد يكون يتعامل معاه بشوية ويحاول يعاونه باللي يقدر معناها. ك- يعني شنو هو الحاجه، او كثر مع بعض تقول لك لا اذا انا ما عيطش عليه وما عادش انا تلقاه صانع مثلا يخدم عند عرفه، ولا تلقاه تلميذ يقرا عند معلم، يقول لك لو ما عيطش عليه وما ضربتوش راهو ما ترباش. هل انت بالفعل الصفه هذه بالفعل تجم تصلح تلامذه كيما هكا؟ لا، انا ما نشوفش هكاك. اللي يخمم فيه بالعكس انك تكون تعاملوا بالباهي وكذا، وكيف تعاملوا بالباهي وكذا هو يعطيك كونفيونس اكثر، تعطيك كونفيونس اكثر، ويقول لي يخدم لك حاجه احلى. باللي قد ما يحاول ديما يعطيك حاجه احسن من اللي تكون تخدم حاجه العاديه اللي تكون باللحظه هكايا اللي تكون تعمل له هكاك. ما تجمش تلقى حاجه اللي حاجتك بها انت. والله هو موضوع حساس جدا بالنسبة في مجتمعنا احنا توا. موضوع هذا الغلظة موضوع نابذ الدين. النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث قال: من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا فليس منا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وموضوع الغلظة هذا إذا كان الإنسان غليظ ويكون في الغلظة هذه تتماشى مع كونك مع تربي صغارك على أصول دين وأسس صحيحة، والغلظة ما تكونش بالعنف، غلظة في أخذ القرار. مثلا أنا نحكي لك، أنا غليظ لكن في أخذ القرار. أولادي وبناتي مثلا يقرأوا، أنا معناها مش نلزمها بلباس معين أو كذا، نوضح لها الواضح الطريق وكيفاش تتعامل وكيفاش، ولكن نبدا نراقب فيها من بعيد. والغلظه راهي ما تجيبش حتى شيء، ما تجيبش. انسان غليظ فظ غليظ القلب، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. هذا قول ربي سبحانه وتعالى. كيفاش احنا ما نقتدوش بنبينا صلى الله عليه وسلم ونبداو خير الامور الوسط، خير الامور الوسط، وكذلك جعلناكم امه وسطا. لماذا الغلظة يا ابني؟ الله يبارك فيك. موضوع الغلظة، يعني الإنسان نتكلموا بلغتنا الدارجة، يعني الإنسان يتحدث بأعصابه في بعض الأحيان، ولا يتناقش كما نقولوا بنوع ما من التشنج. الانطلاق يكون من المحيط العائلي، من العائلة. كيفاش نعالجوا موضوع اللين أو عكسه موضوع الغلظة؟ يلزمنا زاد ناخذوا جانب آخر، جانب الواقعية، جانب الواقع اللي نعيشوه. الدنيا لاباس عليها، ربي خلقها، ولكن نتيجة تصرف العباد سواء من أعلى السلطة، خصوصا من أعلى السلطة، نتيجة غلاء الأسعار مثلا، نتيجة اهتراء المقدرة الشرائية، هذا ينعكس بالدرجة الأولى على الولي. وجهة المقابلة الأطفال يعني الصغار عندهم طلبات، وطلباتهم مشروعة. طلباتهم مشروعة، ولهذا في بعض الأحيان الولي تلقاه متشنج دون أن يشعر،
بدون أن يشعر، نتيجة الضغوطات الكثيرة المادية التي ما أنزل الله بها من سلطان. وهذا تبرير بتقول انت الوالد يقوم خاطر عنده ضغوطات سواء خارجيه ولا داخليه سواء ماديه، يقوم يتعامل مع ولده اللي ما عنده حتى ذنب ويوصل حتى يبطل قرايته ويوصل حتى يعلمه حاجه مش باهيه ونعطيوها احنا تبرير على خاطر الضغوطات. انت ترى في تبرير؟ صحيح، سؤالك ممتاز جدا، ممتاز جدا. هنا يلزم يكون وعي كبير للولي وللأم كذلك والمعلم. المعلم هو ليس في معلم فقط يعطي الدرس، المعلم يجب أن يكون هو الأب وهو الصديق وهو المربي. المعلم كي ينظر للتلميذ ويدخل الصباح، هو التلميذ في العادة تلميذ نجيب ويلقاه كي يسهلوا يلقاه ما هوش على استعداد. هنا المعلم لازم ينادي هكا التلميذ ويستفسروا ويرى شنو وكان ألزم وضروري ويقوموا به بعض المدرسين يستدعوا الولي أو الولية للاستفسار عن الموضوع، وذلك لإنقاذ ذلك الطفل النجيب، طفل المستقبل. إذن المعلم هو يجب أن يتصف بالحنية وبالرفق وبالكلمة الطيبة. باهي لهنا شو سبب اذا تو كلامك سمح ياسر ويعني وبالحق يلين القلوب، لكن شنو سبب انه يخلوا معلم في الخمسينات يتعامل مع تلميذ مازال سنه اولى وسنه ثانيه ابتدائي بعنف كبير وبغلظه كبيره؟ شو يخلي اب يعني ما نعرفش انا كبير زاد يتعامل مع ناس اصغر منه بغلظه؟ لو احنا بمفهومنا هذا راهو الناس كلنا نتعاملوا بلين مع بعضنا، ما شنو السبب الرئيسي اللي خلى بعض عباد تتعامل بغلظه؟ السبب هي تربية، هي تربية ونشأة من الأول، نشأة وقلة وعي. فما قلة وعي من طرف الولي سواء كان الأب أم الأم. أنا ديما نقول لك الانطلاق من العائلة. تقول لي بعض معلمين يعاملون أبنائهم بغلظة، أنا أجيبك الشاذ يحفظ ولا يقاس عليه. انا خالفك هنا، راهو ثم موجود بالباهي، شفنا قدامنا، انا راني مربي ونرى في تلامذه، نرى في معلمين عملوا اشكاليات للتلامذه اللي الان تو لقينا صعوبه باش نرجعهم للقرايه، ومش واحد مش اثنين، وثم كثره، ثم معلمين ما شاء الله عليهم. يعني اذا مش نبدا المعلمين، لكن ثم شكون اللي يتعامل بشكل سلبي تماما. ما هي راهي شو هي أقلية، والأقلية هذه موجودة في جميع الميادين. أنت كي تدخل الإدارة ويقول لك نزلت ما تكلموش حتى للموضوع، ويقول لك هات الورقة ارجع لي بعد أسبوع، ارجع لي كذا. لو كان نجبدوا مثلا الكنام لو كان نجبدوه الكنام ونراو ايش قاعد يصير في الكنام للمرضى، خصوصا اللي عندهم أمراض طويلة المدى. يعني مأساة قاعدة في الكنام من طرف الموظفين تجاه المرضى. شنو السلبيات او السيئات اللي تنجم توصل المجتمع بتاعنا ولا شبابنا لو تعاملنا معهم بغلظه؟ لازم الواحد يكون يتعامل معاه بالباهي ويحاول يعمل مقدور باهي وكذا وكل شيء، باش الاخر يجم يعطيه كونفيونس اكثر ويعطيه خدمه خير. انا هكاك اصلا يحسن برشا حوايج في سواء في الخدمه ولا في الشركه ولا في اي بلاصه. كيف حتى الوالدين كي يعاملوا ولادهم بالباهي يولي هو زاد حتى هو يولي ياخذ كونفيونس في روحه ويعمل حاجه ما خير. لو عكس، لو الوالدين تعاملوا مع صغارهم بغلظه وبضرب وعياط، والمعلمين كيف مع تلامذتهم، والناس الكل مع جيرانها بغلظه ومعناها بشكل سيء، شنو المساوئ اللي تجي تصير ما بين العباد؟ تحصل انه هو يولي ينقم، يولي هو ما عادش يتعامل معهم بالباهي، يولي انه يحب يعمل كل حاجه من راسه، واللي يحب يوصل يعمل اي حاجه يحبها هو ما غير ما يشاور لا والديه ولا حتى شيء. معروف انه الوالدين هما كي تكون معاه يقفوا معاك ويعاونوك وديما معاك هما. الناس اللي تقول لك لا انا توا في المجتمع هذا ما عادش ثم لين، توا انا اذا ما نكونش صايب مع العباد ما تكونش صايب مع التلامذه، توا الجيل ما هوش باهي، ويبدا يعطي في تبريرات باش يبرر الغلظه نتاعو، فنلقاو اشكاليات كبيره من تلامذه تطرد، من صغار ما عادش يوليو متربيين. انت شنو تقول له الشخص هذا اللي يعتقد الفكره هذه؟ والله الشخص هذا لازم يراجع روحه. ولو نبدا انا الاول في الطريقه هذه، طريقه لا تجدي نفعا في المجتمع اللي تو معناها تكلبت علينا الامم وبكل الاساليب. يعني الانسان يلزم اسس تبدا من الاول، اسس العائله خاصه من الام
وتربي ولادها على القناعة وعلى معنى الحوايج اللي باش الانسان يربي عليها صغاره، وهي حوايج وسوس معناها سليمه، ما تأديش الى طريق اخر، طريقه وكان الابن ينحرف، او باش نولي نتعامل انا معاه بغلظه. هذا شيء بديهي في الانسان. اذا كان لقيت ولدي مثلا الله لا يقدر يتعامل في المخدرات، يعمل في المخدرات ولا يعمل في السواقر هذه، مش نضطر انا اذا كان نبهته له اول مره ولا ثاني مره باش نعمل على الغلظه، يفقد اعصابه الانسان. من الناحيه هذه يكون متهيئ للحوايج هذه، يربي ولده على اسس كذا، او على اسس سليمه طيبه، خاصه دينيه، خاصه اللي تفقدت هالايامات هذه. ونسال الله السلامه، ويراجع بينا ويراجع بكل، والله فيها خير. اللي تشوف فيها اللي تقول سرواله مقطع والله فيهم الخير. لو تهب الى الدين تو تشوف منها العجب باذن الله تعالى، شوف منهم العجب ان شاء الله. هل ترى أن النبي عليه الصلاة والسلام كان غليظا حتى مع الأعداء ولا مع الشباب اللي مازال ما أسلمش، ولا في العصر هيك لما كانوا فما إشكاليات معينة هل تعامل حتى ولو بذرة صغيرة من الغلظة؟ ابدا. رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقصه ثمامه معروفه، قصه ثمامه هذا صحابي، وانا نقول صحابي ان شاء الله، معناه جاء باش يقتل في الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكنه اعترضه امير المؤمنين عمر بن الخطاب قبل ما يولي امير المؤمنين، وعرف في وجهه الخيانه وفي وجهه الغدر، وباش جاي باش يقتل الرسول صلى الله عليه وسلم. قال اتركه يا عمر، ودخل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماذا تريد يا عمر؟ قال والله قال انا جئت، قال له عندي اسير باش نحرره من عندك. قال لا كذبت، أنت جلست مع صفيان بن أمية وكذا، صفوان بن أمية وتفاهمت باش جيت تقتلني. هنا الغلظة نتاع النبي صلى الله عليه وسلم ظهرت في الشخصية نتاع النبي صلى الله عليه وسلم، مش الغلظة بالسيف، في الشخصية نتاعه، كيفاش معناه بالوحي من عند ربي سبحانه وتعالى وتعامل مع هاك الإنسان هذاك. وبعد ما تعرف القصة في الأخر أسلم ومشى لمكة ورفع لواء قون باش ينصر رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل المواقف. نصيحة أخيرة للشباب اللي يسمع فينا توا باش تبعد على الغلظة، وكيفاش المراحل اللي أنت تقول عليهم تو كموهبة كحاجة معينة وفكرة سمحة ياسر باش يلين القلب نتاعو وتكون معاملاتنا جميلة يعني. نقول نصيحة انه لازم كل واحد يخدم على روحه، يخدم الحاجة اللي يحبها هو. ما فماش حاجة مستحيلة في الدنيا هذه، تحب توصل لحاجة توصل لها مهما كانت الظروف. يجي نهار ولازم الحاجة هيكية وتسقلها، تشد الحاجة اللي تحبها تخدم عليها ديما، وتحاول ديما تتحسن من روحك أكثر. قبل ما تحاول تحسن من روحك أكثر، قبل ما تكون تحسن حتى تحسن البلاد. نصيحة لي لهم، أنت كولي أو كولية تخلي مشاكلك الخاصة سواء كان مع زوجك أو مع زوجتك تخليها في جهة، وكي تدخل لدارك أطفالك تعملهم كملاك رحمة، ترحمهم، تعملهم بكل لطف، وتعاملهم بكل لين وبكل طيبة وبكل كلمة طيبة، حتى لين ولدك هكا يتعلق بيك. هو وقت اللي الولد يتعلق بأمه ويتعلق بوه ويحبهم كيما الولد. المعلم مثلا كيما الولي، المعلم في بداية السنة الدراسية الأسبوع الأول والثاني يقوم بأشياء بيداغوجية باش يخلي التلميذ يحبه برشا، كي يخليه في جيبه نتيجة المحبة اللي حطوا يحبوا بها، يولي التلميذ يقرأ ويجتهد ويسمع كلام المعلم ويطبق كلام المعلم. كذلك أيها الولي وأيتها الولية، خلي ولدك يحبك ويتعلق بيك برشا، تو يولي صارحك في كل شيء، ويصارحك حتى على المشاكل الخارجية اللي وقعت له، ويقول لك ساعدني يا بابا، ساعدني يا ماما، راهو هيك عمل لي، ولا راني غلطت في هيكية وسامحني يا ماما ما قيتش نعاودها صنعتي. والله إن الطريق معروف، هو طريق النبي صلى الله عليه وسلم. كيفاش تعامل مع الشباب؟ أسامة ومصعب، مصعب الخير هذا، مصعب سبق للمدينة وفتحها ما شاء الله وما يغباش. أسامة بن زيد قائد جيش في 17 عام. كيفاش هذوما
تلينوا للرسول صلى الله عليه وسلم باللين تاع النبي صلى الله عليه وسلم وبطريقته وحكمته. واحنا ما احوجنا الى طريق النبي صلى الله عليه وسلم، الى السنه المطهره، باش نقتدوا بهذا الرجل العظيم اللي تو على مراد الله تغيب في وقتنا تو ويسب وعلى مرمى ومسمع من الناس، ولا واحد يحرك ساكن. ونبينا هذا صلى الله عليه وسلم اللي بعثه ربي لكافة الناس كافة، وفي الشخصيات العالمية الكل، حتى في منظورهم هم في الشخصيات محمد هو الأول. قانون اللين وقانون الغلظة هو كما قال الإمام النابلسي هو قانون الالتفاف والانتفاض. النابلسي عنده كلام جميل جدا على هذا القانون. هناك قانون يقوم الناس بالالتفاف حولك، صغارك، تلامذتك، جيرانك، الناس الكل، وثم قانون يقوم الناس الكل حتى ولو أقرب الناس لك بالانتفاض منك. شنو هو القانون هذا؟ احنا تكلمنا على الغلظة اللي النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن غليظا، وربي سبحانه لم يأمر الأنبياء أنهم يكونوا بغلظة مع الناس. ما معنى الغلظة؟ الغلظة أنك تتعامل مع الشخص اللي قدامك بما يكره، بمعاملة، بشدة، ما تعطيش تكريمه، ما تفهموش، ما تاخوش وجهة نظره، تتعامل معاه بوجهة نظرك أنت. أو والأخطر أنك تتعامل مع الشباب أو مع الأصغر منك بوعيك أنت مش بوعيه. هذا نروه مع الوالدين، نروه مع المعلمين خاصة، وهذه رسالة للمعلمين، لأني أنا نرى في التلامذة ويكلموا ويحكيوا لي كيفاش تصير معاملتهم مع الناس اللي أكبر منهم، أنه لما يصير موقف أو يصير موضوع معين يفهم الصغير حاجة والكبير يفهم حاجة أخرى، فالكبير يلوم الصغير على فهمه لأنه هو يتعامل معه بنفس الوعي. النبي لم يكن يتعامل مع الشباب أو الصغار بوعيهم هم أو بوعيه هو، بل كان ينزل إلى وعيهم. هذا ما معنى الغلظة. ربي سبحانه تكلم في موضوع الغلظة وأمر النبي أنه يغلظ على ناس. إيش قال؟ يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. ثم يسقل كوكا ربي قال اغلظ على الناس، لكن هنا لو نشوفوا ونتدبر القرآن لم يذكر الغلظة في القلب، ذكر الغلظة في معاملة سيئة لغيرك. لكن في آيات أخرى في غليظ القلب هو الإشكالية لهنا اللي نتكلموا عليه احنا اليوم، هو الغلظة اللي تكون في القلب، اللي تتعامل مع كل الناس ومع كل الشباب مع كل الآراء بغلظة. لكن الناس الكفار أو الناس المنافقين أو اللي تحب تفسد في الأرض طبيعي جدا أنك تتعامل بغلظة، لكن فعلية مش بقلبية. يعني تبتسم قدام الناس وتقول لو عملت الحاجة هيك أو لو قمت بنفس السلوك السيء هيك راني مش نعاقبك المرة الجاية، لكن بابتسامة وبرحمة داخلية. اللي نروه الآن أنه يتعامل بالغلظة لكن تدخل في القلب فتؤثر مباشرة على الجيل اللي قدامنا، فيكون الجيل اللي قدامنا بطبيعة يا أما جيل خواف أو جيل غليظ في نفس الصفة. قانون الانتفاض أو قانون الغلظة هو قانون الانتفاض. الناس الكل تنتفض من حولك، كما قال الإمام النابلسي أنه لو أنت كنت عندك غلظ في قلبك مباشرة كل الناس من صغارك من جيرانك من كل العباد اللي بحذاك تنتفض وتبعد عليك مهما يكون مستواك ومهما تكون قيمتك في المجتمع. ربي سبحانه يقول ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. قال ولو يعني شرط كنت فظا غليظ القلب، انت يا ام او اب او مدرس او جارك او اي انسان قدامك، لو كنت انت عندك غلظة في القلب، قال غليظ القلب، ما قالش غليظا فقط، لا، الغلظة وحدها من غير ما تدخل للقلب هي بابتسامة وبحب، لكن شدة معينة في أسباب أو في سلوكيات سلبية لإصلاح بطبيعة الحال يعني أخلاق معينة. لكن الغلظة في القلب هي الصفة السلبية البحتة. قال ولو كنت فظا غليظ القلب مباشرة القانون يقوم لانفضوا من حولك، يعني الناس الكل تنفض. عمر ما إنسان يكون يتجادل معك أو يفهم كلامك أو ينجم يستوعب ويوعى اللي أنت تحب تقول عليه. فمستحيل تنصح صغارك أو تنصح تلامذتك أو تصلح ما أفسده الآخرين. لذلك نصيحة كن لينا ولا تكن فظا غليظ القلب من حولك، تصلح كل شيء في حياتك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.